يو السلام عليكم الدراري ودراري، معكم في فيديو جديد. المهم الدراري، الفيديو هذا غادي نلعبو Free Fire. الدراري، كيف ما كلكم عارفين الدراري، وليت كنلعب PC، يعني PC player، يعني اللعاب ديال PC، يعني عندهم واحد استراتيجية في شكل ولا في شكل الدراري، ماشي بحال صحاب التليفونات. وهنا جربت ندخل تليفونات ونشوف الاجواء ديالهم كي دايرة تمايا، ونشوف اللعب ديالهم كيفاش كيخدموا عقلهم الدراري. المهم الدراري، خليكم على فيديو وحلقه مريضه. الدراري، سمحوا لي السموحات ونخليكم على الفيديو. يو حنا رجعنا الدراري. المهم غندخلو دابا ديال الوحيد باش نسخنو. لا لا لا، حنا ما كنسخنوش، حنا دغيا دغيا غندخلو ونشوفو هادشي كي داير الدراري. نحاولوا نتألقوا. سير الله. نزيدو الدراري الصوت، نزيد حتى التالي واعر. دابا الدراري مازال نسخن، غادي نشوفو حسب استراتيجيتي. نلوح هذيك تما باش اللي قرب لتمايا تشدو. سيف ما درت ماكو، هذا هو غلط. هو هذا تقوليش. النجدة. سير بوجي بوجي، كاين هنا. راهو طاح طاح الاول، الثاني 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 صاحبي، الثاني صاحبي، الثاني صاحبي، GG. النجدة. عنده الزهر، عنده الزهر، واحد قربت عنده الزهر. واش خليت في دمو 83 اصاحبي. العدو هنا. شوف 79 شمن 83. غادي نهز ال MP5. المطرقة ما ديريناش حاجة. تقولي دات شي حاجة، واش داها الا انا ما كنتش. دابا كنت كنلعب PC، ما كانوش كيدخلوني بزاف، فهمتيني، ما كانوش كيدخلوني مع بنات. اول حاجة كنلقاو لهم هنايا كاين واحد يشد دغيا هاديك. ايوا هيا هيا هيا. هذا تشد. النجدة. ناري جديد بدري. النجدة. قبلوش الدراري معاه انا. OK. شكرا. ما خديتش parafale، حاجة عادية. غادي نطوروها بيسان. صراحة ما عندنا نديرو بيها. أحتاج إلى ال loot. نحتاج casque وطقم اصلاح. شي واحد MP5. الموارد. شكرا. توجه لهناك. طاح هو اللي طاح. سير شدو نتوما هاد الجهة وانا شديت هنايا. حاجة اخرى يمكن لهم يطلعوا، يقدروا يطلعوا. طاح. ديك الجهاز ما يبقاوش. شي الدراري ما نسخنش هاد ال niveau هذا. لا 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 لا، هذا هادشي سحر سميتو. دابا لي ناخدو هذا ولا AK؟ جربوا الدراري. هنا. السلاح. تحويل سريع لنقاط EP للجميع. دري واقيلا نكون لعبت بيه training الاول طاح. رو رو رو. شتو شتو. شكرا. سير نوض انت. هاي هاي هاي، واحد شي واحد داير من الجناب. صافي راه واقول هنايا ما كاينش. okay هاو. كاين بيكان طق طق. صافي الدراري، السلاحة كاع بغيت تزيد له reload وصافي. انا كيجيني هو السر احسن من النقط تقريبا، ولكن في ال damage، ال damage كيجيوني متقاربين، كيبقى التفوق. عاوتاني هذا كيضرب طاف طاف كيحبس، هذا كيضرب كيف نشدو المزايا ديالها وشي ما نحضروش هذا وشي وشد وشد جديد بلا مسكين. يحاول يدور شنو يبقى يحاول يدور. ألقيت قنبلة دخانية. واخا داك ال kill اللي بقى يقتلني، ها هي جات الاول سوكسي 4-0 وقال 4-1. حونا في الطرح الاول وقيل ما عقلش. لا لا، ماشي في الطرح الاول، في الطرح الثاني. anyway المهم شوفوا الجوائز دو الدراري 35. غنديرو هاد الاستدعاء ديال 5 ضروري خصنا ناخدو هادشي ما عندنا نديرو بيه. okay ندخلو حاجة عادية. انتم الدراري كي كتشوفونا كي كتبركو كتدخلو نيشان اصل السيد هو ما كاينش هادشي. Sweeter with superior firepower. كتعذب مزيان. كاين anyway اكثر اللي مناسبة. او تشد او تشد. جات. ماشي. يا ربي كل oh my god، oh my god. راه هو خرج. نقدر نربحو صح. الجولة الأولى succès دراري. Easy easy peasy. 1800 في الفلوس تقدر تشري لنا بزاف ديال الفرص. ناخذ MP90 لا في القرب لا في البعد، فهمتيني كينفع MP90 رجوله في القرب وفي المتوسط وفي بحال دابا من هنا ال HP ديالو، من هنا زعما ال respawn ديالو ندوماجي ديك 10 9، ومن هنا قول البلاصة فين كاينه ال drop دوماجي ديك 20 25، اللي قريب ليا تا هو ديك 30 25. المهم سلاح الدراري مناسب. نوريكم بحال اوي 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 من البعيد كيضرب. اوي هاي هاي الدراري صدمت صدمت، ميمكنش. النجدة. غادي نصيفط هذا. شش شش شش، ما يمكنش. يلا. شكرا. لقد أشعلت شعلة قوية. ما تقلي ما تقربش عليه. طومسو انا ديك طومسو. عرفت كي داير الطومبو ولا حرام. غادي نبدل هذا، نبدلو في عوض ايش؟ نبدلو في عوض وين الدراري. واخا SKS عيان، واخا وينشر عيان هو و SKS، وما عندنا اختيار. شكرا. وينشر كيبقى افضل. الموارد هنا. XM. يا سلام، احنا اللي طيحو اخويا. كيف كيدير البنات هذا؟ طب طب طب. طومسون كيضرب، هاي هاي طومسون كيدامج الدراري. 30 ضرب شي 30، 30، 60 و 30، 90. راه اللي ضرب لي 33. تعزيز سرعة للجميع. انت ضربتي 90، ضربت ثلاثة واحد اخرين 90، 100، 160 او 160 الدراري، 160. قول يلا في ديك 10 ضربات، ماشي جيلي كات. يلا هاكا قول لقى شنو. بقيت واقف كنشيلي فيه، فهمتيني؟ ثقة في النفس. هذاك طاطي من الشوط بينكم بينو ديال كلبوز. okay، كيلفطو. النجدة. شي واحد يريفايف عن بعد. تاك ما يفنشنيش، ما يديش ال kill. GG ديالك، GG. ما متش. واو، شوف الدراري، احسن طرق باش تربح هو التخبى، ما تخليهمش يفنشوك. المهم الدراري، هذا كان هو la vidéo ديالي اليوم. سمحوا لي على اليوم، راه كان حلقة ماشي هو هذاك، راه مريض محلقي فيه الحلقه، ما شكيش عليكم الدراري. ونتلاقاو في فيديو جاي، peace عليكم. قبل ما نمشي الدراري، راه بديت كنلوح المحتوى ديال GTA RP، وغادي الدراري نبقى نلوح لكم اكسيونات وداك الشيء، فهمتوني؟ غير داك كيبقاو ديك الكواليس هما اللي كيحرموا علينا الفيديو. المهم الدراري، نحاول نصوب لكم شي فيديو يكون واعر، وتهلا.